مرحبا بكل متابعين قناة جوك تي في على اليوتيوب، أهلا وسهلا فيكم. فيديو جديد وخبر جديد. بهالصورة اللي بتظهر فيها نور بلون شعر وردي و look مختلف و cute، أعلنت نور ستارز عن تحضيرها لسلسلة جديدة لقناتها على اليوتيوب اللي راح تكون ثاني سلسلة بعد سلسلة الزواج اللي حققت نجاح كتير كبير بالشهر الماضي. واخيرا انا كثير مبسوطة لانه هلا صرنا بمحل فساتين الاعراس ولقينا فساتين في هون كثير فساتين. شو عم تعمل هون؟ ها؟ في واحد بده يشوف فستان بيوقف هون. ذاهب الحين؟ إيه؟ هذا فستانك ولا غطى الباب؟ لا لا، وقف هون. يلا اشيل؟ يا شوف. Okay so هلا خلصنا وكان الشعور غريب كثير بس تجربة كثير مختلفة، ورح نعمل جلسة تصوير هلا. شو احساسك كان؟ الصراحة الوضع كان غريب. حيث كتبت نور تحت الصورة شعر وردي يعني سلسلة جديدة على اليوتيوب، وصرحت نور أن السلسلة رح تنزل قريبا جدا، وعلقت عنها أنها عبارة عن كاياتا ورح نتعرف من خلالها على بيتها أكثر. ونور هالأيام مشغولة بالتصوير مع YouTubers ومشاهير أجانب من بينهم أنور وأنا ستوكينج. Oh my god. Okay guys, so أنا هلا on set عم نصور اليوم and we have Gabe. How are you? And we have Hannah. Oh, hello! And we have so many people guys, cool people. Hey! Okay, so أنا هلا مع أنور. أنور, why are you making this? Oh, it's a video? I thought it was a photo. Hi. I got it photo. Okay, بعد في عنا we still have like 4, 5, 6-ish hours. Okay. أعطيني شوي. Hello. Hello. Hi. How are you? Adra Faye. I'm good. How are you? Hey, I'm good, thanks. Look how cute she looks, guys. Look at your eyeliner. Both of our eyeliners are. Oh my god, the lighting is gone. Never mind. Okay, so أخيرا أنا بفرشتي بس ما عندي طاقة شيل ال shoes، صح انام فيهم. ما عم بطلعوا. وهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تضغطوا على زر ال subscribe لتوصلكم جميع أخبار ال YouTubers أول بأول، وزر ال like لتشجيعنا على تنزيل الأكثر.